سبحان الله العلي العظيم، لا إله إلا الله، ما شاء الله، مويه كأنها حليب. ما شاء الله تبارك الله على صفاء هذه المياه وبياضها، الله أكبر، سبحان الله العلي العظيم. انظروا لهذا الشلال العظيم على الجبل. زحمة شديدة على دخول وادي دربات، وهذا أيضا وادي دربات من أعلى الجبل، والماء يصب في الشلال اللي صورناه في المقطع الماضي. ما شاء الله تبارك الله، لقطة لشلالات وادي دربات. كله جاهز؟ ايوه، يلا بسم الله.
تقدير لابو فراس وراشد باقي المجموعه ما شاء الله تبارك الله. وعزام يجهز القهوه. جلسه رائعه في وادي دربات. يا سلام ما شاء الله تبارك الله ما شاء الله.